الميك اب والشعر، شوفوا شعراتي، شوفوا الميك اب، الفستان حالبسه هلا بعد شوي، خبروني عن رايكم. انا اروح احضر حفله حالي، قصدي يعني اعمل حفله، حيكون فيها كثير فقرات حلوه، كثير اشياء حلوه، سو استنوها هلا حصوركم كل التفاصيل. انا اوريدي متاخره، الساعه صارت 6 والحفله المفروض 6 بس اليوم. يلا ان شاء الله بنلحق. اوكي جايز، لبست الفستان، لبسته، شوفوا ما احلاه، خليني اورجيكم. يعني صراحة كتير حبيت الفستان وبحب هاللون، انتو بتعرفوني، ورضيانة على الميك اب وعشان كل شي باسطني حرفيا، كنت الحمد لله. شوفوا شو رأيكم، وكمان الصالة حتعجبكم كتير، والزينة والأجواء اللي رح تكون هنيك حتكون خرافية، حتشوفوها ان شاء الله بالفيديو. بوافيكم هلأ انزلت لهون لحتى اخد كم صورة للانستغرام وبرجع لكم. حطوا لايك. اوكي اتكم اللوك، بدي ورجيكم لوك. تفضلي اخت العروس، تفضلي. هاي اخت العروس يا جماعه. هاي يا جماعه، والله انا مبينه اخت العروس بجد. احنا بجد هاي عروسه. هاي ايه القمر ده؟ انا مش عروس بس انا عملت بعرسي، مش عارفه بجد. دي الموضوع صعب قوي يا جماعه، عشان تعرفوا بس احنا بنعاني قد ايه، بنعاني كتير. بس لا، حتنبسطوا معانا اليوم، دي حقيقه. بس والله انك مبينه عروس، بس مز واو، حبيت والله يا عمري. بخجل انا، ما بدي. اوكي هلا حنروح بالفعاليات ولا العيد ميلاد ولا الحفله، يلا بينا. مالو مالو مال قلبي، مالو دقات تقالو، نسيتو وهملي. ياما نمبر ون، واللي جاء قصادي عقله تجن، قابلت ياما غير اشبع تزن، اللي عم علي زي الطوفان، حبة دوشة حبة صداع، طلبة روشة بالإجماع، كل تعالي باري كهرب ومحدش يلوي لي ذراع. أنا الأميرة، أنا كفاية غيرة وبلاش، أنا ملكة يا ابني صعب تلعبني، خاف مني أيوة أصلي. Thank you.
دماغي بسق اسطوب واللي بيرغي بسيبه يقول الجد جد بعرف ارد واقدر اصد اصلي حوارات كتيرة حوارات كبيرة ده انا الاميرة يا ابني جاني وما جاني مني كاس معروفة وفي مجالي جدا واس حقي وباخده تاني معلاش بدخل في اي لعبة وبقص